مرحبا في مرحبا وبكل ترحيب ورحابه، مرحبا بالمحفل اللي كل طيب يعتزيب، نكسر الفنجال ونسوق على عز ومهابه. السلام عليكم البنات، خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم بخير؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اخوتي وخواتاتي، اليوم بغيت نقول لي نشارك معكم واحد العزومة بسيطة عند واحد الصديقة ديالنا، عارضه علينا الغداء، دايرة لينا الغداء ودايره عزومة وصداقه و mix. ايوا قلت نشاركها معكم اني مالا. ايوا هذا مكان، وقلت لكم بس هذا المخور نتوما عارفيني به، فايتين شايفينه معايا، قديم عندي. وهاد الشال هو اللي بغيت نشارك معاكم من هذا المنبر. ها نتوما هاد الشيله شريتها من سوق نايف البنات، من سوق نايف، من عند باب المصعد، المصعد اللي كاين في نايف، قدامه حاط واحد السيد واحد الطويبله، راه كلهم عندهم الشيلات، بس هذاك غير عنده هاد الشيله، غير ما كاين عند حتى شي واحد هاد النوع الشيله الا عنده. عاد تقول لي نفس الخزره في نفس، لكن القماش هذا بحال مطاط شوية، وقماش ماشي نايلو ماشي شيفون، زوين فن ورطب. ايوا وخديت انا والصديقه ديالي، خدينا بحال بحال. ايوا عنده الالوان بزاف، باش انا حبيت هاد اللون، عمرني ما لبست هاد اللون، وانا كيجيو معايا الفواتح، كيجيوش معايا الغوامق. ايوا وقلت نشاركها معاكم وقولوا لي رايكم فيها، واش جاتني زوينه؟ انا اقتنعت بها، يعني حبيت، ونتمنى نتوما تعجبكم، وديروا لينا واحد ال like وواحد الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وقولوا لي رايكم في الشيله، واش جات معايا ولا لا. يلا مع السلامه. فلسطين.